السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غندير معكم درس ديال الوسط الطبيعي ان ميليو ناتوريل. قلنا وسط طبيعي باللغة الفرنسية هو ان ميليو ناتوريل. ان ميليو ناتوريل هو وسط طبيعي. وسط طبيعي ان ميليو ناتوريل. قلنا بالنسبه لان ميليو ناتوريل سمحوا لي ما تيبانش، غنكتب هنا شويه، نهبط شويه السبوره باش تبان لكم. ان ميليو ناتوريل اللي هو شنو هو الوسط الطبيعي. سؤال، لان ديجا انا التلاميذ ديالي درت معاهم الوسط الطبيعي. كيس كان ميليو ناتوريل؟ ان ميليو اون ديفينيسيون بور ميليو ناتوريل. ان ميليو ناتوريل، داكور. ان ميليو ناتوريل une définition, une petite définition. Oui. Qu'est-ce qu'un milieu naturel? Est une surface de l'environnement. Oui, une surface de l'environnement, oui. De nombreux éléments vivants et des non-vivants. De nombreux éléments, quoi? Êtres vivants. Et des êtres vivants, oui. Et les composants minéraux. Oui, on a dit un milieu naturel. Qu'est-ce que tu as dit, Soufiane? Que c'est une surface de l'environnement, de nombreux éléments, êtres vivants et des non-vivants, et les composants minéraux. Les composants minéraux. Qu'est-ce que les composants minéraux? Qu'est-ce que les composants minéraux? Attendez, les composants en français. Je nomme les composants. L'eau, les roches et l'air. Par exemple, l'eau, l'air et les roches. Très très bien. Un milieu naturel, c'est quoi? Un milieu naturel est une surface. C'est une surface De l'environnement. de l'environnement, oui. De l'environnement. Oui. De nombreux éléments. De nombreux éléments. Des êtres vivants, oui. Et des non-vivants. Et non-vivants, oui. Et les composants minéraux. Et les composants minéraux. Comme l'air, l'eau et les roches, etc. Oui. يعني اشنا هو وسط طبيعي باش نعاودو نشرحو باللغه العربيه. قلنا ان ميليو ناتوريل هو وسط طبيعي. وسط طبيعي شنو هو مجموعه من كائنات حيه وعناصر غير حيه. وعناصر غير حيه واملاح معدنيه. عناصر حيه واملاح معدنيه. اذا كما قلنا ان الوسط الطبيعي هو مجموعه من كائنات حيه وعناصر غير حيه واملاح معدنيه. سي بيان. نعاودو باش نتذكروا. ممكن تقولي لي شيماء كيس كان ميليو ناتوريل؟ شيماء حتى بالعربيه ماشي مشكله شيماء الا ما قدرتيش، لان قلنا اول سنه عندكم بالعربيه والفرنسيه غادي يكون عندكم مشكل. هذا ما تيمنعش انك شرحي لي سواء بالعربيه او قدرتي بالفرنسيه سي ميو. ما قديتيش شرحي لي بالعربيه. كيس كان ميليو ناتوريل؟ ما هو الوسط الطبيعي؟ شنو فيه في الوسط الطبيعي؟ حيوانات. كائنات حيه كتسمى كائنات حيه. اي نعم، حيوانات يعني كائنات حيه. ماذا ايضا؟ وكائنات غير حيه. كائنات غير حيه، نعم. واش اخر؟ مواد عضويه. قلنا الهواء، لو، لي روش. شنو هما هادو كلهم؟ سو سون دي كومبوزون مينيرو. دي كومبوزون مينيرو، املاح معدنيه. الا جينا نصنفوا مثلا الوسط الطبيعي الى كائنات حيه وغير حيه، كيفاش غنديروا التصنيف؟ تصنيف وسط طبيعي. كيفاش كنصنفوا وسط طبيعي؟ غنطرح لكم واحد السؤال. الا بغينا نكتشفوا واحد الوسط طبيعي pour découvrir un milieu naturel، اشنو ممكن اننا نديرو باش نكتشفوا هذا الوسط؟ شنو هي الطريقه باش نكتشفوا الوسط في نظركم؟
شنو غنديرو؟ واش غير نقراو في القسم فقط اننا نقراو غير نقراو أستاذة نظريا؟ نعم. أستاذة نقوم بتجارب تجارب وسط طبيعيه اش مثلا تجارب؟ شنو هو التجربه اللي غنديرو؟ ميكروسكوب. نو خلي الميكروسكوب. هادو الميكروسكوب الا بغينا نتعرفوا على الخلايا ديال اولا دوك المتعضيات اللي هي مجهريه اللي هي حتى هي كائنات حيه. دابا تنهضر انا على كيفاش غنكتشف واحد الوسط الطبيعي، كيفاش غنكتشف واحد الوسط الطبيعي، كيفاش غادي نعرف الكائنات الحيه اللي كتكون، كيفاش غادي نعرف دوك لي زيرب اللي فيه لي كونستيتيون ديالو، كيفاش غادي نعرفهم. طريقه يعني احسن طريقه حنا صراحه في الجيل ديالنا كنديروا خرجه جيولوجي، خرجه كنكتشفوا فيها وسط طبيعي. يعني لا سورتي هي احسن حاجه او لا احسن طريقه لاكتشاف وسط طبيعي. من خلال مثلا الا خرجنا كنعرفوا لي زيتر فيفون اي لي نون فيفون. قلنا بالنسبه لي زيتر فيفون اللي هما الكائنات الحيه، لي زيتر فيفون كنتمنى ان الكل نقل اولا دابا عرف لا ديفينيسيون دان ميليو ناتوريل. الوغ قلنا بالنسبه لي كونستيتيون باش نعرفوهم، قلت اننا تنديروا واحد الخرجه جيولوجيه، تسمى خرجه جيولوجيه كنكتشف فيها، تندي معايا واحد المذكره وندي معايا القلم ديالي اولا ستيلو ديالي ومعدات ديالي باش نمشي نكتشف واحد الوسط الطبيعي. قلنا بالنسبه للوسط الطبيعي اللي قلتي يا سفيان لي كونستيتيون ديالو، كاينين دي كونستيتيون دي زيتر فيفون، وقلتي لي كاينين دي نون فيفون. لي زيتر فيفون بحال اش؟ أستاذة فيجيتو. كاينين لي فيجيتو، أستاذة كاينين لي فيجيتو، كاينين لي زانيمو، فوالا لي زانيمو كاينين في لي زيتر فيفون، لي زانيمو اي لي فيجيتو. بالنسبه لهاد لي فيجيتو شنو غندخلو فيهم في لي فيجيتو؟ أستاذة وي كل ما يتعلق بالنباتات، كل ما يتعلق بالنباتات، يعني لي زارب، الاشجار، واش اخر؟ كل ما يتعلق بالنبات. اي حاجه متعلقه بالنباتات راه كندخلوها في لي فيجيتو، سيتادير لي زاربر، ليرب، كوا انكور، كل ما يتعلق بالفيجيتو يعني بالنباتات. اما بالنسبه لي زانيمو يعني الانواع تبارك الله ما شاء الله ديال لي زانيمو. وي كل ما يتعلق بالحيوان، كل ما يتعلق بالحيوان. الوغ لي نون فيفون هما اش؟ الغير الحيه. وي أستاذة غير الحية. الغير الحيه يعني اش؟ بحال اش؟ الماء، الماء، تري بيان، لو. وي الصخور، لي غوش، وي اي لير. هادو هما نباتات اللي هما غير حيه. الغوش ممكن نديرو السول، السول كل ما يتعلق ب لو سول. قلنا بالنسبه لي كونستيتيون يعني مكونات ديال الوسط الطبيعي هما لي زيتر فيفون اي لي نون فيفون. لي زيتر فيفون راه تينقسموا لجوج الاقسام اللي هما لي زانيمو اي لي فيجيتو. لانه علاش كاين لاحظت على ان بعض التلاميذ كيغلطوا في لي فيجيتو كيديروهم في لي نون فيفون. بعض التلاميذ كيديروا لي فيجيتو في لي نون فيفون، هذا الشيء خاطئ جدا. لي فيجيتو راه داخلين في لي زيتر فيفون، لي زيتر فيفون داخلين فيهم لي. سؤال قلنا لي كونستيتيون هما لي زيتر فيفون ولي نون فيفون. لي زيتر فيفون اللي هما لي زانيمو لي فيجيتو اي لي نون فيفون قلنا له مسحنا السبوره قلنا له اي لير اي لي روش. الوغ شنو هو الفرق بين لي زيتر فيفون اي لي نون فيفون؟ وي وي بالعربيه معليش. أستاذة أن لي زيتر فيفون peuvent quoi? Ah voilà, les êtres vivants أستاذة عنده 3 مميزات. quoi? Voilà 3 ديال المميزات 3. Ils se nourrissent. التنفس، la respiration, التغذية، la respiration, très bien. تغذية اللي هي la nutrition, l'alimentation ou bien la nutrition. التوالد أي se reproduire. Les êtres vivants
Les êtres vivants, pardon, respirent, se reproduisent et aussi respirent. Se reproduisent. Quoi encore? جهاز appareil. Et l'appareil. L'appareil sexuel. L'appareil sexuel. حيت علاش هو اللي كيعطيها سو ريبرودوي، هو اللي كيعطينا التوالد. قلنا لا ريسبيراسيون. Alors on distingue les êtres vivants des non vivants باش la respiration. Un être vivant peut respirer. Un être vivant peut quoi? Peut se nourrir. يعني la nourriture ou bien la nutrition ou bien l'alimentation. Alimentation. Et aussi il se reproduit. يعني تتوالد كتكاثر. Non, c'est pas un vivant. إلا ما كانتش كتكاثر يعني فعلا غادي تنقرض. برافو عليك. كنتمنى انكم فهمتوا لي كونستيتيون دان ميليو ناتوريل. Qu'est-ce qu'un milieu naturel? Comment on distingue un être vivant d'un être non vivant? حتى لهنا مفهوم. باش نمشيو ان شاء الله لدرس اخر اللي هو لا ريسبيراسيون دو التنفس عند في أوساط مختلفة. C'est-à-dire le voilà la respiration des différents milieux. Dans différents milieux. La respiration dans différents milieux. شكرا لكم جزيل الشكر مرة أخرى. يعني تلامد في مستوى صراحة الله. شكرا لكم وكنتمنى أن الدرس نال الإعجاب ديالكم وفهمتوا وحاولتوا أنكم ديروا واحد الترجمة بين العربية وبين الفرنسية. حاولت أنني نشرح شرح مبسط. شكرا لكم. كنتمنى تنال القناة الإعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا باللايك وبالسبسكرايب وشكرا.